راكم ملاح؟ رانا لاباس ياك؟ مولفيكس، الحفاضة الأسرع امتصاصا. مولفيكس الجديد، مريحة كحضن الأم. جربيها الآن. أريد طور عالمك. لازم تتزوجي رضوان وليد مراد، ما يربيش البراني. يا يما العزيزة، يا يما على مراد، الكبدة وتجيب الكبدة. خلاص بنتي، على بالي صعيبة، ماشي سهلة عليك يا بنتي، ربي معاك. بس على بالك قبل النفس مفتوح 40 يوم، انتي ما تاكلي ما تشربي ما ترقدي، وهكذا صحتك تروح. شوفي عوجها الملايكة، وان شاء الله ربي يفرجها ياك بنتي. صح بنتي صح. خلاص ورقة حطيه يرتاح وريحي انتي تاني، ومن بعد نجيك. صح بنتي. ربي معاك يا بنتي، لا حول ولا قوة إلا بالله يا ربي العزيز. ربي يجيب الخير، لا حول ولا قوة إلا بالله. الحب الأول في قلبي يتجول، غايب وحاضر والنفس عليه تسول. يا الضربة حارة، يا الضربة حارة، قلبي لا تستعجل، إذا المكتوب تأجل، رزقك تديه حتى ويطول. الدنيا واعرة، يا الدنيا واعرة، يا دنيا ديري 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 ديري، اتجاه معاكس انت يا راك تسيري، وين بيها وين يا زهري وين. يا دنيا ديري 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 وديري ديري، انت على حقيقتك وما عقلت على خيري، وين بيها وين يا زهري وين. حسبناها تدينا غدرتنا سفينة، ما خممناش في مالينا. سمحي لي يا ماما يا ويا بابا، ماشي غير انتي انا تاني، صهري اناني عيش لي الاحداب، تبعت خسارتي هواك داني، الشيطان غواني تلفني الحساب. يا دنيا ديري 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 ديري، اتجاه معاكس انت يا راك تسيري، وين بيها وين يا زهري وين. يا دنيا ديري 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 وديري ديري، انت على حقيقتك وما عقلت على خيري، وين بيها وين يا زهري وين. السلام عليكم عمي عمر. سلام. الياس. اوه سي مولود، على سلامتك، واش راك العزيز؟ ريح، قهوة كيما العوايد. لا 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 لا، ما كلاش قهوات. قول لي، حطيت ال dossier تاع سكنه ما قبل ولا jamais؟ ça fait longtemps ملي دفعت خويا مولود، بصح ما كاين والو. شوف، عاود وجد لي ال dossier، انا راني في اللجنة وراني حايب هذه الخطرة اللي يستاهلوا صح هما اللي يدوا. خويا ان شاء الله، خويا العزيز ان شاء الله، بارك الله فيك، كيما فرحتني ربي يفرحك العزيز. ما درت والو، هذا حقك الياس، ما تنساش وجد لي ال dossier le plus vite possible. ماشي مشكل خويا مولود. صح. بارك الله فيك العزيز، صحيت. الياس، تعال. ويا معمار. نعم عمي عمار. شو كان باغي هذاك؟ شحال سقساني؟ شتو يهضر معاه، شي سقساك؟ ايه، سقساني على عمي علي. اه، علي عنده مش وقيله. عمي عمار، واش راك تهضر؟ ولا يعرف علي هذاك؟ يروح كي تاعك، هي هيا كي جوات. Ah, l'anniversaire تاع ماريا. ايه، نجي bien sûr، بصح روحوا نتوما ديوني. اه خلاص، اه دوك نخرج صح. كي خارجة مع صحاباتك فريال؟ اه، راني خارجه مع صحاباتي. بصحتك. صح اخويا. اكرم، اكرم. انا ميمة. هاي وليدي، جبت لك ال goût اللي حبيته المرة اللي فاتت، هذا اللي عجبك ياك؟ ياك انت تديني اللمسي ديما. لا لا وليدي، تديك في ريال، انا لازم نروح لدار خالك عيسى، عندي شغل. اليوم مانيش قادرة نروح للمسي ديما. علاش، وش كاين؟ أنا عيان. خير الخير وليدي، محموم؟ لا لا، ما كان والو. رقدتش مليح؟ وش كاين؟ احكي لي. ماما، راني رايحة. وين؟ اليوم نسيت تاع خوك، نسيتي؟ اه بصح سبعين تديه. يا بنتي، على بالك بلي لازم نروح لدار خالك عيسى، حكيت لك البارح. علاكش ما عندك؟ لا لا لا، والو، خلاص، كنا نديه. اي صح، حنجيب مفتاحي ونخرجوا ياك؟ هيا خويا. فريال، ياك معليش كاني خارج معاك، ما قلقتكش؟ لا لا خويا، شنو هاد الهضرة؟ jamais تقلقني نتايا، هذا هو الصح، بدك تعاودها. هيا. بالعقل، بالك تقيس يدك ها؟ نحي يدك. خلاص، ما كلا تطبع كرم. خلاص أكرم، خلاص، هاك هاك. طيب ياك ومن بعد. bye ماما. ما تطولوش. خلاص، ما تخافيش. صح، واش فريال؟ بقيت بك خوك جاي معانا. سمحي لي dérangement، واش جاي معانا؟ راح يقرا. علاش كاين مسيت اليوم؟ شي مسيت، centre des handicapés. اماراتك كي دايما لاصقه في خوك هكا، علاش تشقينا حتى لعندك؟ هضري معاك. سمحي لي بزاف فريال. ماشي la faute تاعك خويا، الناس اللي ما تحشمش. هاي نروح هاي. Correspondant est injoignable pour le moment. L'appareil doit être éteint ou en dehors. مازالك هنايا ما فطرتيش؟ قلت لك الا ما فطرتيش. لا، مازال ما فطرتش. C'est l'occasion، تجي تفطري معايا. لا مسيو رشيد، راني شبعانه. ال patron ديالك او يهضر معاك، نوضي تجي تفطري معايا. لا غير اسمح لي مسيو رشيد، عندي بزاف شغالات، نهار واحد اخر ان شاء الله. بركة. ما تاكليش؟ راني صايمه. اه كي صايمه. والله ما فهمتكم في الدار هذه، كاع مشنفين. نفطر وحدي، نتعشى وحدي، تقول راكم ساكنين مع غول. رضوان وراه؟ وفي الخدمه. في الخدمه. وإيمان ما تفطرش ثاني؟ لا، راهي غالقه على روحها في البيت وتبكي. لا، واش كاين؟ ايه، ما على بالكش، دوك نقول لك. ملي هضرت لها الهضره هذيك تاع البارح، ما كلات ما شربت ما رقدت. ما تاكلش؟ شبعت. استغفر الله يا ربي. يا ربي. ستيلو ما عرفش يمشي، حاولت ما يمشيش. كيفاش ما تمشيش في هاد الحالة؟ ما فهمتش. السلام عليكم، واش معك؟ Ça va المعلم. لاباس خو؟ كروطات من 10. اسمح لي خو، ما فطنتش، جزت للدار بدلت حوايجي، على بيها طولت. علاش، وين كنت؟ كنت في الدار خو. وبدلت حوايجك في الدار؟ خدمة مليحة شوية ماشية. هاي مليحة يا هايلة، surtout كي راك تجي retard. نلعبوا على هبطة. سمعت رضوان، كاين تليفونات لازم يتسقموا، السلعة يتسنى. اليوم رجليها، ما تخافش خو. ان شاء الله خويا، ان شاء الله، ان شاء الله. اسمع، سارة. راني جاي. كيفاش راك جاي رضوان؟ 2 سوايع retard وكا رايح خو. ها؟ معليش، ارحم لك فيه ما تجيب لي تليفونات بك، صافي سمعناهم ما يستناو. ماناش ملح، عندنا كريه نخلصوها وعندنا كريدي لازم نخلصوها. هكذا خويا. ما راح ربي يعاونك. ما نطولش خو، راني ان شاء الله. فهمتوش انا كاع هذا، والله ما فهمته. علاش جيتي ساره؟ قلت له علاش ماكش ترفد في تليفون؟ ما فهمتش. مش قادر نهدر، لازمني شوية وقت. الوقت كحيب تهبلني يا رضوان، راني غير نعيط لك فهمني وش كاين، هضر معايا. روحي للدار ساره، بعد انا نعيط لك. رضوان جيتك حتى لهنا باش نروح للدار. ما نروحش، هضر معايا فهمني وش كاين، راني حنهبل. روحي معايا. شبيك؟ اش راكي تبكي؟ واش كاين؟ هذا زواج فرح ماشي قرح. وزيد رضوان تعرفيه مليح، مش غريب عليك. انا خممت في مصلحتك ومصلحة الطفل، والزواج سنة الحياة. انا ما سيف عليك والو. عيسى صفية جات تحتاج. راني جاي، راني جاي. انا ما سيف عليك والو، ما قبلتيش الله يفرقنا بلادنا. عيسى ماشي وقت الهضرة هذه، الطفلة نافسة ومريضة، من بعد ربي ورحمته خليها تريح. وصفية تستنى فيك تحت. راني جاي. لا لا إيه، ما- قلت لك راني جاي. أنا قلت لك ما قبلتيش، بابا راه مفتوح، واحد ما شدك. لا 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 تعيش. بصح الولد يبقى هنا في بلاصتو. وليد وليدي ما يربيهوليش البراني. تسمعي؟ يا ماما وليدي. عند ماما عشت انت بعد ما يديك ماما. البارح صاحبتي منال حطت واحد les stories، بارطاجات voyage de noces تاعها مع راجلها، شحال شهاوني. مبروك عليهم. En plus ماما صباح سقسات عليك comme par hasard. والو تجي تشوفها. رضوان je pense que c'est le moment. انا بزاف حنا نهضروا على الزواج. ان شاء الله ساره. انا ما نستناكش، طولت. ما كنتش ما يصرى، تقدري تيماجيني حياتك بلا بيا؟ Impossible. على بالك بلي كبرت بلا بابا، jamais ما عرفتو. كي دخلت انت في حياتي وليت بابا، خويا، صاحبي، كلش. Donc non, impossible نعيش حياتي بلا بيك، parce que انت هو حياتي رضوان. رضوان، الهضرة هذه ما جيتش نسمعها، فهمتي؟ كي كنت نشارع في ولاد عمي كاش واحد وقف معايا، كاش واحد صرف معايا، وانا نتمرمد في الشروعات. الارض والدار هذه انا اللي جريت عليهم وانا اللي نتصرف فيهم مادام ما راني حي. بصح انا يا اختك ولا لا؟ لا يا عيسى، يا عيسى راني محتاجه والله العظيم. الموس الحق لي العظم لك. انا من جهة الولد مريض في حاله في الموت، ما انا ما عنديش الصحة، ما بقاتليش ولا خطر. انا ما نشكيش، ما نهدرش، نقول خويا مهموم معليش، خلي غدوه يتوله بيا معليش، غدوه خويا يقف معايا معليش، بصح خلاص ما قدرتش. فاطمة هضري معاه. واش تهدر فاطمة؟ ما عندها ما تهدر. كاع رانا نتمردوا وكاع رانا نسوفريو وكاع ما راناش في الخير. وكان سمعتي الراي ما تلحقيش لهاد النهار. انت على بالك واش درتي. خلي العيب مستور. كان جيتي تحشمي ما تجيش وتقابليني في وجهي. عيسى راني محتاجاتك، ياك اللي فات مات. اللي عاديتيني عليها راح وخلاك. عيسى مشي هكذا، خليه هاك تعايرني. يعطيك الصحة، يعطيك الصحة يا خويا وليدي. ما بابا كان بابا حي عمري ما نطقطق في دارك. باباك مات. انتو ماشي راضي عليك. اخرجي. ما نزيدش نحط رجلي في دارك. اخرجي. طريق السد. هذه اختك صفية، صفية الله يسجيك. جيبي لي كاسمة، روحي جيبي لي كاسمة، جيبي لي كاسمة. السلام عليكم خويا، نحب نسقسيك على واحد الحاجة. اروح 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 وليدي اروح، سقسيش السيد راه يخدم، اروح سقسيني هنا. شنو خاص وليدي؟ لا واحد الامر راني نحب نسقسي فيه. تفضل تفضل. كاين وحده تكون هنا فوقكم normalement. هنا وين الحلال؟ باذن الله ان شاء الله. ايه الدنيا قوى فيها غير ذيابه. دارت صعيبة، الناس ما تحشمش. بلات اللي يسكنوا هنا نعرفهم وحده بوحده، ونعرف كاع حكاياتهم. باك الانسان جاي يحشم ويخاف ربي ما يهدرش في اعراض الناس. بنت من هذه؟ بابا اسمه عباس normalement. عباس يكون هنا فوقنا؟ Normalement. شنو نقول لك وليدي، جيتني ولد فاميلة رفاع الخير، الطفلة نعرفها مليح، طالعه وحاطه عليا من هذيك اللبسه هذه، شفت المشية تاعها، بصح هي خاطيها علاه، خارجه لبيها وهي خداع، شفتو بعيني في ال supérette انايا. ايه بصح شنو نقول لك، انا قلت لك انت دبر راسك. امينه؟ امينه ايه، وشكون امينه؟ بنت عباسه. تاخذ راي اختك انت ولد فاميله، وانا هذا غير رايي وانت دبر راسك. فهمت؟ شنو تشرب؟ يعطيك الصحة. صحيح. تربح تربح. يا عمر. شكون هذا عباس ويسكنوا الفوقه؟ انا ما نعرفهمش. انا فاني ما نعرفهمش. كيفاش هادية؟ تهضر على عرض الناس ما تعرفهمش. اش بيك هبلت؟ من بعد بصح الولد علاه مسكين كان ناوي الحلال، علاه دير له هكذا؟ يا ودي روح انت ناوي الحلال، هذا ناوي الحلال ما شفتوش، هذا عنده هذا واحد ناوي الحلال، هذا باني كاش ما كان جاي يعرف كاش معلومات هاك ولا خليه يروح غاد علينا. قال له ناوي الحلال، هذيك هذا واحد يزوج، هذه اختك من الهضرة هذه اختك. سمع هذا ثاني تعرفوا؟ نعرفوا، لا تخدم راح، لا تخدم راح. كمل صوالحك. الله يهديك، هذا واش نقدر نقول على بالك. بابا أنا عمري ما كسرت كلامك، الحاجة اللي تقول لي عليها نديرها، بصح هادي ما نقدرش. هذا الزواج ماشي لعبة، والطفلة نشوفها كي أختي. كملت هضرتك؟ هذا الخرطي تاع اختي ما اختي ما تستعرفش به. وليد خوك ما لازمش يتربى عند الناس. بصح كاين ألف طريقة باش نحلوا هذا المشكل من غير الزواج. مثلا ما على باليش، على كل حال ما هي ما راحش تقبل. هي مرأة رجالة وعندها ولد، راهي تحوس على السترة، وانت اللي راح تزوج بها. سينو سمعني مليح، والله وتما والله ما راك وليدي، ما راني باباك، ما تعرفني ما نعرفك. درت العزا الأول، مانيش حاب ندير العزا الثاني. بصح هادي مرت خويا. خوك مات. خويا انت اللي بعدتو يموت، التزيار ديالك هو اللي خلاه يروح. بابا لاباس؟ بعدني. اسمح لي، اسمح لي، بعدني، اسمح لي، بعدني، اسمح لي بابا. بابا، بابا، روح لي، روح لي، روح لي. ريال؟ Oui maman. جيبي خوك وياه وتحشاو. واش بيك ماما؟ بيا والو. علاش؟ واش كاين؟ كاش مصارى؟ ما صرا والو. كيفاش مصرا والو ماما كي تبكي؟ كاين والو، قد تحشاو. ماما دوري شوف فيا. كاش مصرا كي رحتي عند خالي عيسى؟ ياك صباح كنتي مليحة. كاين والو قلت لك. ياك في ريال تعيشي تعينيش. داوستو ياك؟ يا بنتي يا بنتي داوسنا ما والو. زيد خلاص هادو حوايج تاع كوار، كان لاه تدخلي روحك فيها. والله ما نزيد نسكت غير سمعي. حلي عينيك. بيني وبين خويا نحب حتى واحد يتدخل، حتى ولو انتي. قعدي تعشاي. ماما خلاص راني كبرت دركا، ما زيدش نسكت، خلي تا واحد يقيسك. على بالي بلي كبرتي يا بنتي، راني نشوف، بصح انا ما ربيتكمش هكذا ياك. انا ما غلطتش في ربايتكم، تخليش الناس يقولوا عليا ما عندهاش راجل، ما عرفتش تربي. يماكم وانا باباكم، ما لا تخليش الهضرة تاع الناس عليا ياك. قعدوا تعشاو. خلاص مسحي دموعك. صاي اكرم اروح تتعشى. قعدي قعدي. عصيتني في سبتك مات خوك، عصيني المرة هذه ولدي في زوج وحده. فيا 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 فيا. انا بالدنيا ما خذت، كان وجايع وضمت، قلتوا عيان وما بريت وحكمتوا عليا. قلوب الناس ما رميت، ما نبغي الغير اللي يريد، وانا عايشين بين نار وشكون داري بينا. تبلينا وغروا بينا وما تخلينا كي وداد، في ظلامكم مضوينا وما نسينا ناسكم اللي نسات. غدارة كنتوا فينا وحكايتكم ما توفاش، عاشوا لي فينا مكفينا من هالدنيا. صبرا الله، وعلاش اللي نشوفوه قريب يبدا بالعيب، واللي بغا تسمع. حسابه وحده لا صاحب لا قريب، نادم على الغلطة وعارف لي ظلمتك الغير وذبلتك الورد. وينك اليوم؟ نادم على الغلطة وعارف لي حبت لي الخير واليوم في ورد. راكم ملح؟ رانا لاباس ياك؟ مولفيكس الحفاضة الأسرع امتصاصا، مولفيكس الجديد مريحة كحضن الأم، جربيها الآن. أريد طور عالمك.